Exercice 3, la question cocher la bonne réponse. Donc, la proposition A. Gallief la proposition A, les ultrasons sont des ondes progressives. Bien sûr, غلطة. Bien sûr, غلطة. Car rappel, en général, les ondes sonores, donc مي كنقول les ondes sonores فيهم ثلاثة. نقدر نقول le son اللي هو مسموع، نقدر نقول les ultrasons، نقدر نقول les infrasons. المهم فيما تسمعوا الصون راه اش les ondes sonores en général. Les ondes sonores normalement راهم اش sont des ondes longitudinales ماشي transversales. Sont des ondes longitudinale. Bien sûr, la définition de longitudinale et transversale, هذه ما نهضروش عليها لأنها شي حاجة اللي باينة بزاف. Donc des ondes longitudinales, bien sûr. Donc علاش longitudinale? Bien sûr, لأن la propagation parallèle la déformation. B. قال لي la fréquence des ondes mécaniques qui sont audibles, يعني أي onde mécanique اللي كنقدر نسمعها par l'être humain est comprise entre 20 Hz et 2000 Hz. 2000 Hz. واش هذه صحيحه ولا غلطه؟ هذه نورمالمون شحال من واحد غيشوف 20 2000 غيقول صحيحه لان كاين هذا العدد 20 وكاينه غير هي لي زوند بياج اللي كاين هنا وخص واحد الزيرو. علاش خاص واحد الزيرو؟ تو سامبلومون لان اش لي فريكونس لي زوند audible par l'être humain راه عندهم fréquence ديالهم f elle est comprise entre h et f entre 20 Hz et 20 kHz. donc ملي كنقول 20 kHz راه هي شناهي؟ راه هي bien sûr 20000 Hz ماشي 2000. دونك انا ردوا البال كنعاود ناكد عليكم على واحد القضيه، ما تزربش في لي ريبونس. راه هذا من لي بياج اللي غيكونوا في الكونكور، من لي بياج، لان شحال من واحد الزربه دغيا 20 وي صحيحه لا. دونك اتونسيون بشويه نشوف نقرا لا ديفينيسيون كامله، نقرا البروبوزيسيون كامله، نشوف كل كلمه مكتوبه ونشوف واش ناقصه شي حاجه ولا زايده شي حاجه. دونك سي قال لك لا فيتاس دو son dans l'air est vr. il y a on peut dire à peu près لان كاين اللي كتخرج لي 341 42 بحال هكاك كان بروبليم. دونك في هذا الانترفال 340. دونك هذه صحيحه. هادو من لي تروك اللي خصكم تعقلوا عليهم مزيان باش تحطوا في لي كونكور. هو الفيتاس باغ اكزومبل ديال لير، الفيتاس ديال لو سون في لير هي 340 هذه معروفه. دونك لا بون ريبونس هي هذه. دونك بالنسبه لا فيتاس ديال لو سون عندي واحد القضيه، لا فيتاس ديال لو سون في لو هادي ان بو بري 1400 متر بار سكوند. عقلوا عليها مزيان تاعي. دونك في ديال لير راه باينه، في ديال لير هي 340 متر بار سكوند. دونك لا بون ريبونس اللي غتكون عندي هنايا مقاده هي شناهي؟ هي لا ريبونس هي لا بروبوزيسيون سي.